يا السلام عليكم خاوتي، j'espère راكم كامل لاباس كالعاده. خاوتي، قبل ما نبدا هاد la vidéo ما تنساوش تابوني في la chaîne YouTube، ديرونا j'aime في هاد la vidéo، خلونا نوصلوا la chaîne تاعنا ل 1000 متابع. vidéo clip تاع اليوم réaction rappeur الفرده اللي هبط vidéo clip البارح. اسم تاع ال vidéo clip هو Oops. المهم خاوتي ما نطولش عليكم، هاو la vidéo clip تاعو. ايه حمار وحس براسو dragon، طلق العافية قديم وناتل تشبريمي كيف كيف القابلة. انت عميق لا معاقة ما كتجيب تقافية، والسير تا 2020 واجي نتفاهم ويا ولدم في السم سعدات لي نيتو صافية. انت اللي معقد من الداخل ودماغك كيقول زايا. باش لونسيتي ال dragon ستي سطر باش تبوزيها. الفردة ماشي سكالامي، بغيتي ال buzz غعريها. بغيتي flow ضربتك فيه تا لا ولا جبتي جام قديم ديال رومانا جاك برطال غحليها. عاوتاني هزات رجليها، اول حب دخل لحياتها بسبب erreur 404 ما قداتش تنساني. انا واعر جبتها في 6 شهور و fuck ما على باليش. ضرب cagoule وخرج للزنقة شريكي fuck حتى البوليس. خليك لتحت وانا الفوق ما قاريش ماشي موش دير البحث والمتقوب. جيب عمر جيب عمر، فرق اللي بينك وبين قيس اخي غالا instru. فردة كيشطح البيت بحال شي زنجي، اقلب بالحرفة انت ماشي MC غاكوامانجي. خليك انكو تاعنا بشي حاجة كاع ما هشاك. انا عرفتو لي كانغ والباقي غا اسيات. اقوى ادب تكلاشي شي بيت وبلا ما تسميها. جوني في الراب ونساو الخصوصيات الباغيات. ضربتي كليب على قدو باش تقول لهم شكون الفردة. انا اللي كليت لكم الحلوة، شعلت الشمعة وفي يدي وردة. قص الطبيب باش نداوى دوماج لقيتها غفر مليا. ما تقولش ليا باتي قاقة في راس الدرب باتي الشامية. لبس لك غطلقة وربي ميسر، كتعترف قدام القاضي بحال انت قاتل كينيدي. شمنو لي لخطا لوطوتيون غيبان غي كيتأثر. واخا تقباحو حتى تقباحو غتبقاو تبانو في الفانيدي. كلاب كينبحو كيقولو ما قاري، جباني كيطغى صاحبي ناري. جاكت ليكم كارثة افكاري، الشعب كلشي مقدم باغي يعرف غير شنو طاري. فردة كيخلي لي مارا بلا ما نسب ليك your mother. واللي كتنقص بلا caleçon حكمو عليها ب sex lady. واللي راجل كيبقى راجل واخا يشاجر حتى في التقاشر. صحايبي ماشي لا نكون شي طبيبة لا عجبني طرفة شي اللي فيك الفار. Voilà خاوتي، كان هذا هو la vidéo clip تاع اخونا فردة. كما كنت نقول لكم الاسم تاع ال vidéo clip هو Oops. ال vidéo clip كان fort. انا صراحه من بكري نتبع الراب المغربي، الراب المغربي toujours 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 fort. كاع les vidéos اللي شفتهم في les rappeurs مغاربه كانوا fort. يعطيك الصحه خويا فردة. وانتم خاوتي الا كان عجبكم هذا la vidéo ما تنساوش تابوني في la chaîne YouTube، ديرونا j'aime في هاد la vidéo، خلونا نوصلوا la chaîne تاعنا 1000 متابع. سلام.